Audio Jungle. Audio Jungle. كلاهما مرة، يا تواجه العذيب يا تواجه العريق يا تواجه النجمة. كلهم فريقين محترمات، واحنا الواحد اي فريق يدخل البطولة لازم يحط في ذهنه وفي باله انه لازم يواجه جميع الفرق. هذه لابد منها، تقابل العريق، تقابل السلام، تقابل العذيب، تقابل اي فريق انت لازم تستعد له. اللي يجي حياة الله. تتمنى مين تقابل في دور الثمانية، النجم ولا العريق؟ اي فريق والله يستاهل. اللي وصل المرحلة هذه معناته فريق كويس. ما انت خايف على فريقكم، خصوصا انه اقل هجوم في الدورة، يعني هدفين بس؟ لا، الحين ان شاء الله من اليوم نشوف تغير المستوى والتهديف ان شاء الله. كابتن عيادة، يخوف العريق سيتي؟ والله لا، والله ما يخوفنا، لكن فريق منظم باذن الله، وحنا فريق منظم، تشوفون مباراة حلوة باذن الله. هم الاضعف هجوم حتى الان. لا، مستحيل، فريق منظم ونعرفه زين احنا. ما جابوا الا هدفين فقط. فريق منظم لكن ما يخيفنا باذن الله. العذيب للكاس باذن الله. والله حنا ما نحس من نقابل، حنا نبي نلعب اليوم ونفوز اليوم ان شاء الله، وكل مباراة لها حساباتها. المباراة مع هذه احترام الخصم، وكذلك مع احترام الخصم. المباراة هذه تبون الاول؟ طبعا ما يحتاج، ما حد جينا من العذيب الا نبغى الثلاث نقاط والمركز الاول والصداره، وان شاء الله ما حنا جينا البطولة هذه غير الكاس. نتمنى مباراة ممتعة للمشاهدين، ونقول ومن يخطف النقاط الثلاثة، هل العذيب المتصدر أم الوصيف العلا سيتي؟ وجمهور العذيب الحاضر بكثافة. ابو عيسى، ابو عيسى يرفع الكرة، كرة عالية تتخلص ام لا؟ يا سلام عليك راضي، تنقطع الى اللاعب فؤاد البوشي، يخلص الكرة الى خارج الملعب. كرة بعيدة، كرة عالية، يا سلام عليك يا يحيى، يا سلام عليك يا حارس مرمى. هجمة مرتدة إلى مشعل سعدون بعد من جديد، يا سلام! هدف أول لفريق العذيب، رقم 9، رقم 9 محمد عسيري. يا سلام عليك يا محمد، كانت عرضية من اللاعب الكبير لاعب فريق العذيب مشعل سعدون، يا سلام عليك، خطفها من مدافعين العذيب. يحيى يشوت، يا سلام يا يحيى، ما شاء الله عليك يا يحيى. الى اللاعب ابو عيسى، ابو عيسى حلوة الى محمد عسيري، محمد عسيري اخذ الاول، ترجع ابو عيسى، ابو عيسى يشوت، حلوة جميلة من اللاعب ابو عيسى. اللاعب ابو عيسى بصراحة كانت كورة حلوة من اللاعب محمد او اللاعب الكبير محمد عسيري الذي يمتعنا هذا اليوم، ما شاء الله عليك يا محمد. الهدف الثاني، الهدف الثاني لفريق العذيب. ماذا يفعل دفاع السيتي؟ ماذا يفعل؟ الهدف الثاني يلجا في حراسة العلا سيتي. بصراحة كابتن هاني، تعاون الشوط لخبطت الأول. الأوراق في الشوط إن شاء الأول. الله نشاهد بس ما تلخبط، كرة قدامنا ممتعة. الشوط، بس إن شاء الله التركيز نهاية يزيد إن شاء أو الله. بداية الشوط الشوط الثاني الثاني في الآن تركيز نشوف وفي لعيبة إن شاء الله. اللاعب الكبير أنشط من كذا فينزلون عادل إن شاء الله حسين بإذن الله. يعطيك العافية. تغير النتيجة باذن الله. وقوف الإحماء إن شاء كابتن يحيى، الله سيتي. وش اللي صاير يعني؟ نشوفكم في الشوط تغيير الثاني التشكيلة، نلعب بدون وقت مهاجم. ممتع. والسلام عليكم الشيء ورحمة الثاني اللي الله هو وبركاته. ضامنين التأهل، فكذا جانا برود، وإن شاء الله الشوط الثاني نعد بعد التغييرات. يلا كابتن طلمان، هداف البطولة اليوم ما شفناك رغم انكم سجلتم هدفين. باذن الله بالشوط الثاني. ولا الجماعية اليوم فارقة يعني معاهم؟ جماعية، وباذن الله الشوط الثاني راح يجي هدف. يعني اليوم ما شاء الله كاتمين العلا سيتي. باذن الله، ان شاء الله راح نزيد اكثر. ترى بتقابل اضعف هجوم في البطولة، هدفين بس اللي جابوا ترى. عادي، ان شاء الله نزيد الشوط الثاني باذن الله. يعني لاعب اليوم مرتاح؟ باذن الله مرتاح، الحمد لله ما في خوف، والشباب بعدين ما يقصرون باذن الله. يا سلام عليك كريم، فعلها الهدف الثالث. ماذا يفعل السيتي؟ ماذا يفعل دفاع السيتي؟ الهدف الثالث العذيب. صعبها والله صعبها، بس كرة القدم ما فيها مستحيل على السيتي. الهدف الثالث يا كريم، والله يا كريم ما شاء الله تبارك الرحمن، لاعب خبرة. 1 2 3 والعذيب 4، أو 1 2 3 4 والعذيب 4. يلا يا بدر، يلا يا عبد ربه، عبد ربه عالية، يا سلام يا عبد ربه، يا سلام يا بدر. بصراحة بدر قاعد يمتعني، واقف للكرة في المرصاد، ما شاء الله عليك يا بدر، ما شاء الله عليك يا بدر. فيها الكثير، 4 دقائق لا مستحيل للعلي سيتي. كرة فؤاد أمام الكرة وحايل المدافعين، يلا يشوت، يا سلام، وين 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 الى المقر او المقصوره. عبد ربه شوت، يا سلام، يا سلام عليك يا عبد ربه، جاب الهدف اليتيم. بس بعد ايش؟ بعد ما طارت الطيور برزاقها. 4-1، 4-1، والحكم حاسب 4 دقائق. قلنا لا مستحيل، لا مستحيل. ترجع الى مرة. كابتن مصعب، هلا والله. يا الموقوف المباراة هذه، لكن اليوم العذيب كانوا قدها. جاء فيهم الخير والبركة الحمد لله، وأربعة بيض وجهنا، والله بيض وجهنا على فريق كبير. إن شاء الله انهم، ان شاء الله ان يوم الاثنين بيض الوجه. المباراة الجاية حتقابل فريق العريق في دور الثمانية. والله احنا اي فريق بنقابل ان شاء الله نحترمه ونعطيه حقه على ما يقولوا. ان شاء الله الاثنين لنا لقاء. ألف مبروك كابتن عبد ربه، عرضك الخسارة. ما عليه، الحمد لله على كل حال، هذه كورة فوز وخسارة. الفريق العذيب يستاهلون، والف مبروك. فريق انا ما ادى اليوم، لكن الحمد لله قادم افضل ان شاء الله باذن الله. حتواجهون النجم المباراة القادمة. والله ان شاء الله كل مباراة لها حسابات، وان شاء الله باذن الله نستعد للمباراة القادمة، وان شاء الله نكمل طريقنا باذن الله. والله حاولنا نحاول بزورنا نساند الفريق، لكن ما الله وفق. الحمد لله على كل حال، اهم شيء تاهلنا الادوار الجاية، ان شاء الله نصحح اخطائنا في الادوار الجاية، وان شاء الله نرضي الجمهور ان شاء الله. والله ما كثير مجهود اللاعبين، فريق العلا سيتي فريق كبير، لكن قدرنا يعني نسوي تكتيك معين وقدرنا نحقق الفوز. يعطيك العافية. الله يعافيك. تحياتي لك، كذلك تحياتي للدكتور ابراهيم العتيق. مبروك يا كابتن، جائزة افضل لاعب في المباراة. والله اخذتهم افضل جهد لاعبين وجائزة ما قصر. اليوم اسد ما شاء الله عليك في حراسة المرمى. ان شاء الله راح اخذ النهائي واخذ الكاس باذن الله. صديت كم كورة خطرة واحرجت فريق العلا سيتي اليوم. اللجنة راح اخذ البطولة باذن الله. ايش تقول جمهور، ايش تقول جمهوركم متابعكم؟ الاستاذ عبد العزيز العتيق بفضلهم فزنا. او الدكتور عبد العزيز العتيق. دكتور ابراهيم، ايش رايك في هذه البطولة؟ نتمنى لك المباراة القادمة الحمد لله رب مع فريق النجمة، فريق احمد عايد، الذي راح تكون مباراة قوية بين الفريقين وبين المجموعة. نتمنى لكم التوفيق. سمعت اصداء لهذه البطولة؟ سمعت اصداء لهذه البطولة؟ نعم، العذر منكم اذا غلطنا على احد، كثير من متابعينا. يعطيك العافية، شكرا لك وشكرا لمتابعتك. يعطيك العافية. قطع معليش، ايش نقصه يعني؟ فصفص، شاي، قهوة. عندك مدافع دوركم هذا، شاي فطير. كرة معاد بن حسين. بس ايش ناقصها؟ ابو احمد ايش ناقصها؟ شاي مثل ما قال. والله ينقصنا قهوة وشاي بس. والله جلستك. اسعد عمري، يعطيك العافية. الله يهديك. شاي وقهوة. ناقصنا شاي والله. بس؟ بس شاي. يبغى بس براد الشاي بس. شوف وين قاعد، شوف وين قاعد، شوف وين قاعد. انت كفو شاي، اخذ شايك. ساعدنا في والله، ما تقول لي ما تحكي، ساعد نزل لك حمى بعينك، انت كفو الواحد يعطيك وجه. نسيتنا القهوة والشاي. براد شاي يا براد. ايوه. دورة ممتازة وجمعة حلوة، وجوده وجود أي تعادل. يعطيك العافية. كوباية شاي ولا زر بطاطا ولا ترمس؟ بطل واحد بالليل بعد الفطار ما فيش. فريق العذيب. كابتن هشام، ايش اللي ناقص على القعدة هذه الحلوة؟ قهوة وشاي؟ تفضل عندنا يا عم. يعطيك العافية. تشرب شاي بالياسمين. وهو اللاعب فوز ان شاء الله. فوز العذيب. فوز العذيب. اللاعب هاني صالح من جديد، هاني صالح ماني شايف شيء. براد شاي. الله يحفظك. ما ينقص شيء صراحة، مباراة حلوة. تبغى صحن كبد شاي؟ الرجل باقي على الصلاة لسه. سليمان عالية. الله يعافيك. ما شاء الله تبارك الرحمن، قهوة وفصفص وتمر قدوع وشاي. وش ينقصكم الحين؟ تفضل انقصنا جلستك بس ابو صالح. الله يخليك والله، الله يحفظك ان شاء الله. وموقع خرافه. كل يوم فيه يا سلام. مدرج حقنا. ايوه هيا تعال. هيا تعال. اسكريم، القعدة هذه فيها اسكريم. وفوسفور وقطين فيه بعد. ما علبة مويه. وش ينقص قعدتكم الحين؟ والله ما ينقص شيء. ناقصنا الرمل. ما شاء الله عليكم محظوظين، عندكم ايس كريم، عندكم حريم، عندكم كلش عندنا احنا، مو مثلكم انتم. الى اللاعب رقم 10 مشعل. الله يخليك. وين تاني؟ الى ان يحتسب الحكم. صحن كبده، كانت في الخطا. زر ترمس ولا كذا مرتاحين وعلى التراب. والله ما نقصنا شيء، تمام الامور تمام. ما نقصكم احد ابد. مرة كان لها بالبصات. لا والله لا يجي عندي ولا يجي. لا يجيني ولا يجي. راح يحصل. ناقص الفوز ان شاء الله. يا بعد عمري تسلم. والله وجودك جاء جيت خلاص. الله يخليكم. وابو فجر رجعنا الحين، هذا نسلم عليه. ايه اكتملت القعدة الحين. خلاص. ناقصنا بس. بس. بس انت تجلس معنا بس. الله يحفظك. سم يا سنايدي. الكرة فؤاد البوشي. متابعين ومبسوطين. ناقص واحد احد من الشباب. كرة عالية يعني جاي بطل. خلص من صحن كبده شيء طارق سمبوسة. مروان عالية. والله نقص الشيخ. اعترض ابو عيسى، زال ابو عيسى. والله ما ينقصها غير الاستمتاع. خلص ترجع من هذا اللي جديد. ينقصها، والحمد لله حصلنا اليوم استمتاع كبير. كرة عالية، كرة عالية، يا سلام يعطيك عليك. العافية. الله يحفظك. فوز 6. كرة لاعب خالد. مهزوم 3 الحين. ضربة جانبية. ان شاء الله بدور 8. كرة الآن محل الفريق. الى الشاب كذا بس. معليش يا كريم. متعة يا رجل. وش اللي ناقصها؟ ناقصها طال عمرك هذه بتجيب 6 الحين ان شاء الله. والله 6 من هالشنب هذا بطولة. يا بدر ضربة جانبية للفريق. متعة العذيب. ضربة جانبية. اكثر من كذا متعه ايش تبون؟ نبغى اكثر والله. نبغى اكثر ان شاء الله. يا طماعين يا طماعين. الفوز ان شاء الله. والله ينقصها شوية أهداف من العذيب بس. يا ساتر. تبرد على قلوبنا شوي. 3/4 الجمهور كله العذيب وفايزين 3 وبرضه تبون أكثر. برضه لأنهم معطينا العلا 6 أكبر من حجم. يا الله. مين العذيب بالتحليل وكل شيء صراحة. صراحة ما هو فريق العذيب صراحة يستاهل انكم تلتفتون له أكثر من اللي قاعدين تلتفتون له أنتم الحين. يعطيكم العافية على التنظيم الاكثر من رائع. يعطيكم العافية. كذا تنويه. ها. عمدة الجمهور. ايش فيه؟ عمدة الجمهور. عمدة الجمهور. Audio Jungle. Audio Jungle. ان شاء الله اللي علينا نقدر نسويه باذن الله. طامحين ان شاء الله الفوز. والله اللي نقدر عليه نبغى نسويه، هم فريقهم عاد جامد والله ما هو بسهل يعني. ظروف مع اهلي، كنت جده بعدين تبوك، ما بدأت غير اليوم، حتى دوبي واصل من تبوك هذه ساعة. اليوم 4-0، ما تفكروا حالكم الا في دور الثمانية. والله شوفوا بصراحة ما اخفي عليك، فريقنا فيه عناصر مميزين صراحة، بس ان بدايتهم بالدوره ناقصهم هجومين. الشيء الثاني اول مرة يلعبون مع بعض، انسجام وتفاهم ما بينهم. بس ان شاء الله اليوم قدام الجبال باذن الله 1-1، قدام فريق ميلان 4 ان شاء الله باذن الله، ولا 5 باذن الله 1-1، هذا همنا داخلين الملعب كله ان شاء الله تفقينا 4 اهداف. في امل يعني؟ نقول باذن الله الشباب فيهم خير وبركة، ناقصين لكن الحمد لله موجود فيهم خير وبركة. ناقصين اليوم؟ اي والله ناقصين، لكن الموجود ان شاء الله فيهم خير وبركة. انت الطبيب وانت الدكتور لمباراة اليوم، شوف لك صرفه. والله باذن الله احنا نزلنا المباراة الاولى ما كنا حاسبين حساب الثالث، قابلنا مجموعة مرة قوية. كمان انا في المباراة اللي فاتت بالنسبة اعتذار للحكم، احنا كمان قابلين عذره، وبالعكس صار في خطا الحكم، يعني نقصنا نقطة ممكن ينقصنا التاهل، لكن الحمد لله. انتم مش سيئين، انتم فقط قابلتوا فريق العذيب وكان فريق قوي جدا، يعني اليوم العلا سيتي يعني اخذ بالاربعة وفاز المباراة الثانية بالخمسة، كل مبارياته بالخمسة بالسته يعني. ايوه احنا اقول لك شلنا من بالنا موضوع الثالث يتاهل، وان شاء الله اليوم بنقدم مستوى يرضي الجماهير. سبحان الله ممكن تتاهلون كذا ثالث ان شاء الله باذن الله، الشباب مجتهدين ان شاء الله. ضربة ركنية لفريق ميلان، وتلعب هذه داخل الصندوق بالراس، وتتشال مرة ثانية وتتخلص. يا سلام يا يوسف، وتتسدد حلوة منك يا يعقوب. يبغى لها شوي تركيز، وطي راسك وركز شوي وما تلاقيها الا في الزاوية 90. جول أول يأتي عن طريق محمد مبارك، يأتي بهدف جميل لفريق الترجي. 1-0 للترجي، 1-0 عن طريق محمد مبارك. محمد مبارك عدى في الأول ولعبها بشماله قوية إلى هدف. كابتن، وش راح تعملون الشوط الثاني؟ والله ما ادري، نشوف المدرب الحين يمكن تغير خطه الشوط الاول. باقي لكم يعني 7 اهداف حتى تقدروا ترجعون للبطولة. ما في شيء مستحيل والله. الله يعافيك. وش راح تسوون الشوط الثاني؟ ان شاء الله كلام ثاني، ان شاء الله نهاجم اكيد. يعني تنزلون مهاجمين؟ ان شاء الله نمشي نلعب. يبغى لكم اهداف كثيرة. ما فكرنا باهداف، نفكر بالمتعة والكوره حلوة، بس نمتع الجماهير يعطيكم العافية. كابتن محمد علي صاحب الهدف. باقي لكم 3. ان شاء الله نجيب. ان شاء الله باذن الله نجيب. رجال ان شاء الله معنا، ان شاء الله نجيب. وش راح تلعبون في الشوط الثاني؟ لا ان شاء الله نسمح لنا على بس شوي قدام، بس احنا ضيعنا هجمات كثير، ان شاء الله نعوض الشوط الثاني. كابتن سيف، باقي لكم 3 اهداف. ان شاء الله خير، احنا نبغى نفوز الحين ان شاء الله 3 اهداف تجي، اهم شيء هين تفوز بهدف ما سوت شيء ولا فوزك له اي اثر. اهم شيء انك تفوز، بما انك فايز شيء طيب. يعني ما تناويين تاهل، يعني مسلمين الامر. نقول ان شاء الله احنا الان كم هجمة لنا راحت، حاولنا لكن راحت، يعني ما ادري ايش اقول. خاصة احنا يعني بالنسبة للشباب هذول يعني كلنا مجموعة اول مرة نلعب مع بعض، صعب انك تبغى تعرف لعبهم، لكن اول مباراة ثاني مباراة مستحيل تعرف اللعب بدري. يمكن الان المباراة هذه غيرنا لعبنا هجوم، قلنا نبغى نطلع قدام نشوف، وان شاء الله خير. الله يا محمد يا مبارك، الهدف الثاني لفريق الترجي، الثاني من مبارك، 2. 2-0 2-0. هل نشاهد الآن استماتة من فريق الترجي للحصول على التأهل؟ باقي له هدفين ويتأهل، باقي له هدفين. تتلعب الكرة ملعوبة، يعقوب يسيطر على كرته في المنتصف، اللاعب طرفان، كرة تتلعب على اليسار، ركنية لفريق الترجي. الترجي يبحث عن التأهل، كرة ملعوبة تتلعب عبد الله خلف، تتخلص إلى نشوف هذه كيف تلعب. مشعل جبارة لاعب نادي خطير، محمد ايضا خطير، اتلعبت جول جول جول، تتندم يا مشعل كثيرا على ضياع هذه الكرة. كرة ملعوبة تتلعب مرتدة إلى يوسف إبراهيم، يوسف خطيب يصوب أو خطأ، هدف لفريق ميلان. صعبت يا مشعل، الصعبة يا مشعل، صعبة يا مشعل، ضاعت ركلة الجزاء، ارتدت لميلان إلى هدف يأتي عن طريق اللاعب يوسف او نواف ويتأهل. كرة ملعوبة محمد مبارك، عبد الله خلف لمبارك، مبارك بينية حلوة، سعيد او مين، لا قام حظك باعلك واشترالك، لا قام حظك باعلك واشترالك صراحة. وينك يا فهد الويفي، وينك يا ولد يا لعيب يا حارس، الله عليك نجم المباراة الحارس. ويلي ويلاه يا جول لميلان، جول لميلان عن طريق يعقوب، الهدف الثاني وتخليص الفارق، 3 أهداف مقابل هدفين. ما بيقول مبروك لمغير. جول ثالث وأول تعادل في البطولة، أول تعادل في البطولة وفي آخر مباراة. كابتن عامر، hard luck. ايش اللي صار لكم اليوم؟ hard luck لفريق الترجي و hard luck لفريق ميلان. أمتعتونا بمباراة جميلة حقيقة. كابتن محمد، ايش اللي صار لكم اليوم؟ الله فريق والله لياقه ماشي، بس الحمد لله قدمنا اللي علينا، الحمد لله ما قصروا العيال، ان شاء الله نعوض بالجايات. كنتوا قريبين؟ الحمد لله، ايش قدر الله ما شاء فعل، ما الله اراد، الحمد لله ان شاء الله بطولة الجايات. الحمد لله حققنا مستوى احسن من مستويات اللي فاتت، يعني بدينا نلعب جماعي افضل، وقفنا عند حدهم، غير احسن. غير احسن؟ غير تستاهل. يلا اسد، يعطيك العافيه. الله يعافيك. والله ايش ما تقول، بالنسبه لنا الحمد لله والله ما قصر الفريق الثاني، يعطيهم العافيه، المباراه كانت حلوه، ضغطونا باخر الدقائق هنا، بس بالنسبه لنا احنا كقاطعين كوره سنوات ما لعبنا مع بعض، تحضيرنا للبطوله هذه تجمعنا قبل المباراه بيوم، فبالنسبه لنا بحكم ان في بعضهم قاطعين كوره 6 شهور 7 شهور ما لعبوا كوره، وجو البطوله هذه ما احنا محضرين ولا لعبنا اي مباراه قبل البطوله، فنعتبرها كبيره بالنسبه لنا، فالبطوله هذه نعتبرها تحضير البطولات الجايه باذن الله. ايش استعداداتكم السنه الجايه؟ يعني ناويين انكم تدخلوا والله باذن الله احنا ناويين، خلاص احنا اجتمعنا ان شاء الله يكون هذا تيمنا، في اعضاء ممكن ما جو في بعضهم اليوم، اللي هو حسام اللي صاب المباراه اللي فاتت، وعبد الهادي ويزيد عبد السلام، لكن باذن الله نجتمع الايام الجايه نقوي لياقتنا وذا، ونلعب مع بعض كثير، نقصدنا احنا لعب فردي اكثر من جماعي، فان شاء الله نتعود على اللعب الجماعي، والبطوله الجايه نوعدكم فيها باذن الله.